الحمد لله الله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين اللهم افتح لي أبواب الخير وأبواب السلامة وأبواب الصحة وأبواب النعمة وأبواب البرقة وأبواب القوة وأبواب المودة وأبواب الرحمة وأبواب العلم وأبواب الرزق وأبواب المغفرة وأبواب الجنة يا أرحم الراحمين آمين رب العالمين